بكم مرة أخرى، وكنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. اليوم جيت نساليكم في باب البحر، مدينة طنجة، المدينة القديمة. كيف ما وريتكم دابا عاد الاسوار اللي دايره في المدينه، هاد الاسوار هذه كانت دايره في مدينه طنجة كلها، واللي كانت مدينه طنجة كتحصر غير في المدينه القديمه، ما كانش المدينه الجديده اصلا. وكانوا هاد الاسوار فيهم ابواب كبيره اللي كانوا كيتشدوا مع اذان المغرب. يعني الناس اللي كانوا كيخرجوا خارج هاد الاسوار هذه خصهم غير يضرب المدافع، كاينه مدافع في مدينه طنجة، غير كانوا كيضربوا داك المدافع كيخصهم كلشي يدخل بحالهم داخل، لانها كتكون محصونه ومحميه من اي عدو اللي يقدر يهجم المدينه. وهاد الاسوار هادو اللي بناهم البرتغاليين في القرن الرابع عشر. واخا مزيانه ما بياش. وهاد البلاصه هذه اللي هي باب البحر كتطلع على البحر الابيض المتوسط، هي كتعتبر بوابه البحرين لانها كتطلع على البحر الابيض المتوسط والبحر المحيط الاطلسي. وهاد البلاصه هذه كيتجمعوا فيها السياح بزاف بكثره لانها فيها واحد المنظر بانورامي، والناس كيتصوروا هنايا بزاف، وفيها مناظر رائعه للغايه ونكتشفوها في الفيديو. كتشوفوا حنا هوادي في الدروج ديال اللي كيديونا البحر ديال المرقاله، واحد الدروج طوالين وعاليين بزاف كيديو من باب البحر حتى المرقاله.
المدافع اللي قلت لكم ملي كانوا كيضربوا كلشي كان خصو يدخل، وباقي حد الان دابا المدافع كيضربوا، ولكن في رمضان ملي كيأذن المغرب كيضرب مدفع، ولكن مدفع واحد هو اللي كيضرب. الا ضربوا كاملين غتوقع كارثه.